السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هلا اليوم حلقتنا هي انه شلون نساوي الخبز باسرع طريقة باهون طريقة بلا الات وبلا شغلات. ما بدكم شيء، على بركة الله. المكونات بدكم 3 كاسات وطحين، عرفت شلون؟ بدكم معلقة صغيرة ملح، معلقة كبيرة خميرة، كاسة ونص فاترة مي، ومعلقة كبيرة خل. هاي هي. نبدأ على بركة الله. معلقة صغيرة ملح، معلقة كبيرة خميرة، خلطهم النواشف مع بعضهم. ما بدنا آلة ولا شيء، وبتساوي البيت سريعة، وبتاكلوا خبز تازة والأطيب منه بشغلة سريعة جدا. هلا بنحط معلقة كبيرة خل، كاسة ونص مي فاترة، بنحركهم بالمعلقة شوي شوي لحتى ما يصفى الطحين أبدا. مثل عارفين صار الطابة مع عصرة طحين على الجوانب. هلا بنضخها شوية زيت وبنغطيها حتى ترفع شي ساعتين 3، قد ما بدكم. قد ما طولتوا فيها لتاني يوم إذا بدكم كمان بصير أطيب. بعد ساعتين بنكشف العجينة، بنحطها على ورق تبع الفرن، بخيتها بشوية زيت. شايفين محلاها؟ هلا بتطوى على بعضها شوي صغيرة، يمين شمال شمال يمين وفوق تحت. بعدين بتطوى على حالها تساوي مثل الدويرة. شايفين شلون هيك؟ وهلا بنحطها بطنجرة تبع الفرن تتحمل درجات عالية. بحملها الورقة هي والعجينة لجوا، بحطها جوا وبغطيها لشي ساعة ونص ساعتين قبل ما نحطها بالفرن. سكينة حدة مبلولة شوي، حز بنص سنتيمتر، شو عرضية طولية مشان يطلع منظره حلو. الفرن مثل ما قلت لكم درجة حرارته 425 فahrenheit، وبنخليها مغطاية. نحطها بالفرن لحوالي 25 دقيقة، بعدين بنكشف الغطاء جوات الفرن ل 30 دقيقة ثانية، 35 دقيقة ثانية، بوصل ل 210 فahrenheit الدرجة تبعه. طلعنا من الفرن. هلا بنقيمها من الطنجرة وهي سخنة. انتبهوا على ايديكم، الله يرضى عليكم، امسكوا من الساكات وانتبهوا على حالكم. بنطالعه هلا بنخليه يبرد شي ساعتين قبل ما ناكله وناكل صبينا وراه. والاحلى انه نسمع صوته. اولادي الله يحميهم، هدونا هديه، اعطونا مريوله مكتوب عليها او مالك ميكس اند بيكس. الله يرضى عليهم ويوفقهم ويوفق لكم اولادكم كمان ويحميكم ويحميهم. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.